سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحه؟ نتمنى يا ربي نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وبصحه جيده. معكم قناه فاطي شانيل تيفي. اليوم كما كتشوفوا قدامي عندي هنايا القرفه، وما ادراك ما القرفه. بالنسبه للقرفه البنات راه زوينه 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 بزاف للسعال. كما عارفين دابا وقت البرد هذا، وهي عندها ادوار كثيره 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 اللي غادي نهضر لك عليه، اللي غنهضر عليها، اللي غادي نهضر لكم عليها دابا. اسمحوا لي. بالنسبه لهاد القرفه راها كتمنع النمو ديال الخلايا السرطانيه في الجسم. هذه معلومه اللي زوينه، كما قلت لكم كتمنع هاد الخلايا السرطانيه اللي في الجسم. بالنسبه لمستوى السكر، البنات اللي عنده السكري راه تتقاد ليه السكر، تنظم مستوى السكر في الجسم. هنا اللي عنده السكر المزمن يعني ياخذ القرفه، ولو ياخذ غير عويد منها يمضغو ويسرطو. هنايا عندي هذه راه كيما شفتوا، هنايا راه عود وهنايا مدقوقه، راه هي النيت. بالنسبه للسعال كما عرفتوا دابا الكحبه كما قلت لكم كيعالج حتى السعال. كيحيد هذاك كيعالج الانفلونزا والبرد والتهابات الحلق، وتنقي حتى الصدر من داك المخاط البلعومي، وتنظف الشعب الهوائيه. يعني فوائد اللي هي كثيره كثيره كثيره، غير اللي تفكرت راني قلت لكم. بالنسبه للمراه الحامل ما تاخذوش لانه كيجري الدم. بالنسبه للمولين اللي عنده الكوليسترول، حتى هو راه تيقاد مستوى الكوليسترول في الجسم. يعني عندها تبارك الله مواد اللي يعني الفوائد ديالها كثيره بزاف. فوائد ديالها لا تحصى البنات. كما قلت، حاجه واحده ما كياخذوهاش الناس اللي كيكون عند السيدات اللي كتكون حامله. السيده اللي حامله لان كيقولوا بان كدير الاجهاض، يعني ما تاخذهاش بهذه الطريقه اللي غنعطيو بها. ما تقدرش تاخذها واخا ضاربها البرد الكحه ولا شي حاجه، ما يمكنش تاخذها. وهو زوين الكحه البنات بزاف. بالنسبه لي هنايا كنت تاخذوا معلقه صغيره، معلقه صغيره ماشي كامله، يعني غير راس المعلقه بحال كيما هكا ديال القرفه، وكنضيفوا ليها الماء تيكون دافي. هنا الماء دافي البنات، ماشي دافي راه طيب، ولكن كتخلوه دافي نتوما ملي غتبغوا تشربوها. وكتاخذوا معاها معلقه ديال العسل. بالنسبه اللي عنده السكر يقدر ما يديرش العسل، وراه هي بنينه بلا عسل. انا كناخذها بعض المرات بلا عسل، واخا ما عندي لا السكر لا حاجه الحمد لله كناخذها بلا عسل. هذه هي الطريقه اللي زوينه. تاخذوا في الصباح وفي العشيه البنات ملي تبغوا تنعسوا، تكونوا في بلاصتكم وتاخذوها. ولا البنات حتى تتنقي الصدر مزيان، تتخلوها هي باقا سخونه حتى تتبرد في هذا الماء تتدفى. تقدروا تصفيوها لانها تكون مطحونه كما شفتوا. ما كطحنش مزيان مليله. صافي هنايا كذوبوا فيها كما قلت لكم هاد سميتو هاد العسل فيها. وتاخذوا كاس في الصباح وكاس في العشيه. راه زوين هاد مسحوق القرفه البنات بزاف. كما قلت لكم بحال مولين السكر يقدروا ياخذوها بلا عسل. هذا عسيله حره عندي، تقدروا تاخذوه بلا عسل. بالنسبه اللي بغيتي تاخذوه حتى عندكم ما مدقوقاش وعندكم عويدات، تاخذوا عويدات ديال القرفه بهذا الشكل، وتاخذوا كاس ديال الماء وتغليوها فيهم حتى يغلى مزيان. صافي وتخليوه حتى يفتر عاوتاني، وتاخذوه دائما تكون دافيه، يعني ما تاخذوهاش وهي بارده. تاخذوه في الصباح وفي العشيه، راه كيحيد هاد الكحه ديال هاد الوقت. والله البنات يعني راك عارفين كما قلت لكم الجو بارد، وقت الشتا الله يرحمنا بشي شتيوه. نتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه وتدعيوا لي بالصحه والسلامه، والله يعاونكم وبسلامه عليكم. الى فيديو قادم بحول الله.